السلام عليكم. في الفيديو ده ان شاء الله هنتعلم ازاي نكتب اول برنامج لينا بايثون 3 على اوبونتو. اوكي، بايثون 2 بايثون 3 بينزلوا على اوبونتو باي ديفولت، فانت مش محتاج ان انت تحمله. اوكي، اول حاجه هنعمل new document empty document وهكتب هنا hello world.py. اوكي، بعد كده هعمل open with gedit واكتب print hello world واقفل البراكت، اسجل كنترول اس نلاقي دي ضاعت. اوكي، نقفل. بعد كده هفتح التيرمينال open terminal. اوكي، انا الفايل ده عندي على الديسكتوب، فانا هعمل change directory cd على الديسكتوب واقول له بعد كده بايثون 3 hello world.py. ترجم لي الكود بتاعي اللي هو print hello world، طبع لي على سكرين hello world. يبقى كده خلصنا وكتبنا اول برنامج لينا بالبايثون على اوبونتو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة بتاعتنا، اعمل سبسكرايب عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة والكورسات اللي ان شاء الله هنبقى ننزلها. شكرا.